السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اخواتي وحبايبي، عاملين ايه؟ النهارده هقدم لكم وصفة اقتصادية نعملها في البيت بدل ما بنشتريها من بره. ان شاء الله هعمل لكم البرجر. ماشي يا حبايبي، دي وصفة سهلة وسريعة، بس هي بتاخد تكات شوية في تصنيعها، لكن بتطلع في الاخر تحفة وهتغنيكي عن شراء حاجات الشارع اللي انت مش عارفاها مصنوعة من ايه، والله اعلم. اول حاجة هنجيب مكونات البرجر البيتي: 4 بيضات، نص كيلو لحمة مفرومة، 4 معالق نشا أو دقيق، ربع كيلو فول صويا. ومعانا التوابل اللي بنستخدمها، عبارة عن معلقة كمون، معلقة ملح، معلقة فلفل، نص معلقة شطة، كيسين توابل برجر اللي بنجيبه من عند العلاف. تمام يا حبيباتي، زي ما انتم شايفين كده المكونات سهلة وبسيطة. أنا شريت من بره نص كيلو اللحمة المفرومة ب120 جنيه، وشريت ربع كيلو الفول الصويا بحوالي 20 جنيه. تمام يا حبايبي، وبقية المكونات من عندك من البيت، وكيسين اللي هي توابل البرجر اللي ب10، يعني حاجات حوالي 150 جنيه. تمام، هتصنعيهم في البيت هتطلع لك كمية ممتازة. أول حاجة الفول الصويا هنغلي مية ونصبها عليه ونغطيه شوية ونسيبه لحد ايه ما يبوش كده في المية ويطرى. بعدين هنضيف عليه ويبرد شوية من المية السخنة، هنضيف عليه التوابل دي وهنضيف اللحمة المفرومة وهنضربهم بالهاند بلندر، او لو انت بتعمليها بالكبة هتضربيهم كويس لحد المكونات كلها ما تمتزج مع بعض وتحسي ان هي نعمت كده وبقت عجينة. هتضيفي عليها البيض واحدة واحدة، وبعدين هتنزلي بالدقيق تلمي بيه العجينة. تمام يا حبايبي، هتبقى معاكي عجينة يعني ايه قوامها متوسط، ولا هي ناشفة قوي ولا هي ايه طرية. وهتجيب المكبس، طبعا جبت انا الصاج بتاع الخبيز ده، فردت فيه كيس ودهنته زيت، وجبت المكبس بتاع البرجر، بس المكبس واسع قوي بقى يطلعها واسعة ومفلطحة كده، فانا بقيت اعملها بالقطاعة بتاعت الدوناتس، احطها فيها العجينة واسويها بكيس وافردها زي ما انتوا شايفين كده. كمان عندي حد من الولاد قال يا ماما انا عايز اجرب البرجر نحط فيه جبنة. قلت له انا يعني ما عملتهاش قبل كده دي. قال لي طب يا ماما انا عايزك تجربي تعملها لنا بالجبنة. فبقينا نجيب كرة العجينة دي بتاعت البرجر ونحط فيها قطعة جبنة من جوه، ونحط عليها قطعة عجينة تاني ونسويها ونعملها الصاج اللي انتوا شايفينه ده في الحتت البيضة دي اللي هي الجبنة. ماشي، بس عامة يعني انا حبيت طعم البرجر السادة من غير اللي من غير الجبنة، طعمه احلى. تمام يا اخواتي، شايفين طلع شكله تحفة. وبعد ما تقطعيها كده تحطيها في الفريزر قد نص ساعة تجمد وتمسك نفسها كده، وبعدين ايه تطلعيهم وترصيهم على بعض في علبة او في كيس وتحتفظي بيهم. لو هتحمري منهم حمري منهم على قد الاستعمال وشيلي الباقي في الفريزر. يعني ممكن يقعد معاكي الكمية دي بنص كيلو لحمة مفرومة ممكن يقضيكم يومين. يعني انا طلعت معايا في الاخر طلعت معايا 25 قطعة برجر، وشايفين الحتة حجمها ازاي، يعني مش خفيفة زي اللي بنشتريها ولا بتقرقش ولا فيها حاجة نية ولا فيها حاجة، زي الفل. وريحتها تحفة، ريحة التوابل وريحة التتبيلة اللي فيها واللحمة، يعني أكلة صحية ولا مواد حافظة ولا مواد صناعية ولا أي حاجة فيها غريبة. هي الفول الصويا واللحمة المفرومة وشوية التوابل والبيض. لو شايفين شكلها ده اللي هو بالبيض، ده البرجر اللي بالبيض، يعني طالعة حلوة ومستوية وفي قلبها من جوه الجبنة اللي بالجبنة قصدي. بس للأسف الجبنة بقى ما طلعتش اللي هي بتمط
حاولت ان انا لما اقطعها كده تمط زي ما بنشوفها في الاعلان، لا، ما طلعت الجبنة مش حلوة، لكن طعمها حلو وحاجة نظيفة انت صنعاها بايدك، ويكفي فرحة اولادك ان انت عاملة لهم حاجة بايدك. وده شكله بعد ما استوى، ده بعد ما حمرنا البرجر. شوفوا القطعة كبيرة ازاي وتقيلة ازاي، يعني كأنها قرص لحمة بالظبط. شايفين شكلها والطعم تحفة. جربوها وقولوا لي رأيكم فيها ايه، وبألف هنا وشفا على قلبكم يا حبايبي. ما تنسوش الاشتراك واللايك.